إذن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وإبراهيم وموسى وعيسى والنبيين أجمعين. متتبعي الحوار الجهوي حول الشباب الذي أطلقته الجمعية المغربية 13 مارس لليقظة والمناعة الوطنية، كقناعة منها ووعي منها بلاعب أدوارها الدستورية التي توجبها هكذا فصول دستورية حول حماية الوطن والدفاع عن حوزته وكذلك الوحدة الترابية، وكذلك وعي منا بالفلسفة الملكية المولوية السامية لمحمد السادس حفظه الله، التي نستوحيها من تراثه السامي، خصوصا على مستوى الآليات التسويقية للدبلوماسية المغربية على المستوى الخارجي، وكذلك فيما يخص الوحدة الترابية والاعتراف التاريخي للولايات المتحدة الأمريكية بمغربية الصحراء والسيادة الكاملة على أراضيه الصحراوية، والتي تزامنت كذلك مع إعادة إحياء العلاقات الثنائية بين المملكة المغربية ودولة إسرائيل. اليوم صارت الجمعية المغربية 13 مارس لليقظة والمناعة الوطنية في النسخة رقم 29، والتي سمتها بالنسخة الدولية، الموضوع اللي هو العلاقات المغربية الإسرائيلية بين سيكولوجيا الخطاب وكذلك ما هي الآفاق الجيوستراتيجية للدولة المغربية بعد إحياء هذه العلاقات. باسمكم جميعا نرحب أشد الترحاب بضيوفنا الكرام الذين أبوا إلا أن يلبوا دعوة الحوار الجهوي ودعوة كذلك نشطاء مواقع التواصل الاجتماعي لنغوص في حيثيات هذه العلاقة وماذا تستوجبها محددات هذه العلاقة من حيث خطاب السيكولوجيا بين الشخصية سواء الوظيفية أو الإنسانية أو الاجتماعية، وكذلك من حقنا أن نعرف كذلك ما هي الآثار الاقتصادية التي سوف يجنيها الاقتصاد الوطني، خصوصا ونحن نعيش ظرفية استثنائية وبائية اقتصادية وكذلك متغيرات سياسية. إذا كنرحب بكل من الدكتور محمد الشرقي، وهو خبير دولي في تحليل السياسات الاقتصادية اللي غادي يكون معنا من هنا من الرباط، وما كذلك كنرحبوا بجاكي كادوش رئيس الطائفة اليهودية بجهة مراكش أسفي والفاعل الجمعوي كذلك بمدينة مراكش. كنرحبوا كذلك بالدكتورة أورنا بازيس من مدينة القدس، وهي فاعلة جمعوية وكذلك أستاذة بالمدرسة الأكاديمية لتكوين الأطور بالقسم العربي. معنا كذلك الدكتورة أوريت واكنين، وهي أستاذة بجامعة بن غوريون. ومعنا كذلك السياسي العمدة السابق سي مسيو إلي مويال اللي غادي يغني معنا النقاش. ومعنا كذلك ابن المغرب الدكتور رشيد المناصفي، الأخصائي في علم النفس وكذلك في علم الإجرام. إذا مرحبا بالجميع ومرحبا بكم جميعا أيها الضيوف الكرام، حتى نحيط بمجموعة من الأسئلة ومجموعة من المحاور، والتي تندرج أساسا في جمع الشمل وجمع اللمة بين أبناء الوطن الواحد، بين المغاربة سواء كانوا مسلمين أو كانوا يهود. إذن هذا هو الغاية والإطار المرجعي اللي من خلاله فكرة جمعية 13 مارس أنها تحاول تلقى الثلة من أبناء الوطن الواحد. إذن تحياتي للجميع ومرحبا بكم. إذن في عجالة مرحبا بكم الدكتور محمد الشرقي، كنرحبوا بك في عجالة، كلمة ترحيبية الله يكثر خيرك. شكرا على الاستضافة، وحقيقة مبادرة يعني محمودة ومبادرة طيبة، نتمنى لكم التوفيق في هذا المسعى، وأيضا نرحب يعني مغاربة العالم في كل مكان وفي أي يعني مكان بالعالم وأي دين لهم، سواء كانوا مسلمين أو مسيحيين أو يهود، نحن يعني كلنا أبناء إبراهيم.
شكرا جزيلا دكتور محمد الشرقي. نمشيو لعند الدكتور، لعند الاخ والصديق جاكي كادوش رئيس الطائفه اليهوديه بجهه مراكش اسفي، وهو الغني عن التعريف والفاعل الجمعوي. مرحبا بك سي كادوش في داركم. اهلا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا الخوت السي نبيل، تبارك الله عليك وعلى الخدمه ما عندي ما نقول. ومرحبا بالدكتور والاخوان اللي من اسرائيل، انهم بطبيعه الحال مغربيين اللي من اسرائيل، ونسمعوا واحد شويه ان شاء الله، ونختلفوا بيناتنا حوار ان شاء الله يكون نصيح لكل الجميع ان شاء الله. تبارك الله عليك. اكيد اون باس ديريكتومون السيده اورنا بازيس. مرحبا بك، soyez les bienvenus parmi nous chez vous. مرحبا لاله. Merci Nabil. Alors donc je suis Orna Baziz. D'abord je voudrais vous dire que la insar sultan la ihfatkom la ya'murkom darkom. Voilà, ce sont les bénédictions que je connais. Ça, je vous le dis à vous personnellement, à chacun de vous, et bien évidemment à tous nos auditeurs. Merci beaucoup. Nabil, vous voulez que je me présente, que je présente le sujet, ou bien juste? Non, après, Inch'Allah, après, Madame Orit Waknin, مرحبا بك, soyez les bienvenus. ميرسي أعزائي المنظمون وضيوف الكرام، كنشكركم على هذه الدعوة باش نكون معكم اليوم في هذا اللقاء الشكل كيرجعني البلاد جدودي. Merci beaucoup. Monsieur Eli Moyal, le politicien d'origine marocaine. مرحبا. مرحبا بكم. مرحبا بالمعلم ديالنا. بونسوار. تنهضر معكم هنا من القدس في يروشلايم. خلقت في الدار البيضاء، انا ولد الدار البيضاء، وكبرت هنا في القدس. اليوم انا je suis le responsable d'une grande comité marocaine à Jérusalem, et on a un grand centre et qui chaque jour il rentre vers 500 personnes, et des jeunes de tout Israël, et c'est un centre qu'on voit le Maroc. ومرحبا بكم باش تجي تشوفوه، تجيو عندنا قريب باش تجيو عندنا تشوفوا ذاك الموضوع. وي مرحبا. ميرسي بوكو. المروكيين كلهم يحبوا يجيو عندهم الموضوع هذاك. ميرسي بوكو مسيو إلي مويال. رشيد المناصفي مرحبا بك اخويا عندنا. واش الله يبغى غادي هو هذاك السي رشيد ياك؟ تنظن كلشي غادي هو هذاك حتى هو. يلا مرحبا. عندنا شي كلمه اخويا من ستوكهولم رشيد. شكرا. البلاد المغربي. شكرا على الاستضافه، وهذا الشيء كيفرح، هذا النوع ديال البرامج باش نقربوا من الشعوب ونديروا التسامح والتعايش، وهو اللي اكبر مشروع اللي خاصنا نخدموا عليه. وشكرا. شكرا سي رشيد. اذا مشاهدينا ومتتبعينا on va attaquer quelques questions avec nos invités، وتنتمنوا اننا نتكلموا شويه بالعربيه على الاقل الضيوف ديالنا خوتنا المغاربه اللي عايشين دابا في اسرائيل هما معنا. on va passer les pour des raisons اللي هما forcées بالنسبه لمدام اوريت واكنين. مدام اوريت واكنين، كيفاش اليوم استقبلتوا او كيفاش استقبلت اليوم الجاليه المغربيه باسرائيل؟ كيفاش استقبلت اليوم الاعلان الرسمي بين البلدين عن اعاده احياء هذه العلاقات بين الدوله المغربيه وحكومه وبين المملكه المغربيه ودوله اسرائيل؟ Ça veut dire quelles sont vos réactions, les réactions de la communauté juive à Israël du Maroc, leurs sentiments après la reprise ou la décision de la reprise des relations maroco-israéliennes. Merci, Monsieur Nabil, pour les questions. عندي شي كلمة فاتحة قبل من نجاوب السؤال. Oui.
المغادرة دي والدينا من المغرب صعبة لنا، وخاصة على الجيل الثاني والثالث للهجرة، توصل مع بلاد واللغة، ولكن الحب والشوق لتلقينا مع والدينا كان بحال واحد البذرة اللي نبتات في داخلنا وخلتنا نرجعو لهنا بزاف د المرات. هاد الشيء كيشجعنا باش نتعلموا ونكويو اللغة وثقافة القيم وباش ندوزوها لولدنا وبناتنا. هاد الكدرة هادي باش ننتميو لهنا ولهناك عندها أهمية كبيرة في استمرار بقى الوجود ديال اليهود في المغرب. بالنسبة لنا كمغاربة اللي عايشين في خارج وعلى دياسبورا ماروكان، هذا الاتفاق مع إسرائيل هو جال بحال إغلاق لديارة لكتكمينا باش نكونوا مرة أخرى جزء من المغرب وباش نكونوا مواطنيها ومواطن في البلاد أخرى. لكاد قدتني وصلي إلى البحث عن اليهود المغربيين ليس فقط كمجموعة داخل إسرائيل أو كجزء من بحث يهودي داخل، ولكن يتجزأ من وطنهم وتاريخ المغربي والمجتمع. أود أشكركم السيد نبيل محمد جناو والجامعة المغربية 13 مارس على تنظيم هذا الحدث وعلى دعوتي لمشاركة فيها. كان عبر على امتنان ديالي السيد جاكي كادوش لكي يعمل ليل ونهار لربط المجتمع في المغرب وإسرائيل ولكي يعاون الطلاب المغاربة بالجامعة بن غوريون. كان نعبر عن إعجابي بجلالة الملك محمد السادس انصاره الله على هذه المبادرة الكريمة. اسمحوا لي لأني هندوز دابا للغة الإنجليزية باش نجاوب على السؤال المركزي ديالي طرحته عليا. The Moroccan diaspora in Israel numbers about 1 million people, which involves many socioeconomic classes and groups and represent a whole range of political views. Yes, concerning the agreement on the renewal of relations between the Moroccan homeland and the State of Israel, these 1 million people with 1 million opinion presented an overwhelming consensus. All were deeply and sincerely exhilarated. And as the announcement was made, even private parties were held to celebrate the event all over the country. This consensus represents emotional and practical reasons. Emotional because the relationship between the mental and physical homeland and the country in which they live is important for the integrity of their identity. This could have been seen already after the call of His Majesty King Hassan Thani in the 1970s, who invited the Jewish Moroccan diaspora to return home. The emotional link intensified from the first trip of Morocco in the 1990s, after a period of disconnection. Since then, Jews return again and again to visit Morocco with excitement and awe. Practical, because this agreement protects the freedom of movement, the ability to visit, to live together, and to do business. It is impossible to separate the emotional from the practical. Both aspects compose together the overall positive attitude toward the agreement, which enables a much more complex belonging that is necessary in today's world. Unfortunately, and here I'm expressing my own opinion, in some of the Moroccan community in Israel, especially among those who experience greater difficulties and humiliation in the first year after immigration, there was a reluctance toward the party
which ruled when they had arrived, the Labour Party. The reluctance towards that party and to all that it represents also triggered an alienation towards the Palestinians. In the group I belong to, we try to break this circle and to preserve the special value we inherited from our homeland, namely that Morocco is a place of coexistence. We attempt to utilize this value in order to recreate Muslim-Jewish closeness. The accord between Morocco and Israel was labeled in Israeli public discourse as peace between two countries, even though it is an agreement which reaffirms existing links. Despite the terminological inaccuracy, I hope that the use of the word peace in this context will bring peace as a concept back to the reality of the Middle East in large. Notably, even before the agreement, there was a spontaneous demonstration of support in Morocco about the Moroccan Sahara issue. There are Moroccans in Israel who sincerely identify with the strategic and economic needs of Morocco. Yet, often the discussion among the Israeli public makes a distinction between the resuming of contacts with Morocco and the Palestinian issue. As mentioned, there is a group among Moroccans in Israel, me included, who express a wish that the agreement will not bypass the Palestinians. Another distinction made in Israel was between the accord with Morocco and the other agreement reached in the region recently. The agreement with Morocco is considered much more significant, both because it constitutes a renewal of existing ties and because of the special ties between the Jewish Moroccan diaspora and its homeland. The reaction to the agreement among Jewish Moroccan community in Israel was then of joy and surprise, yet there was a feeling that it had to happen sooner or later. There have been several processes in the last 2 decades in Israel which brought about an unprecedented revival of Moroccan culture. Moroccan culture always continued to live in the inter-community arenas, in synagogues and elsewhere. But under the second and third generations, it was transferred to the public sphere. To give you a sense of the change, years ago, no one could imagine that a presenter on the official Israeli TV channel would bless an interviewee from Morocco in Moroccan. Now it happens. Moroccan is increasingly present in the artistic and public space in Israel. In the academic circle, we have established several years ago a group called My Heart is in the Maghreb. Qalbi fil Maghreb. In this group, students and researchers write about the Maghreb and about Maghrebi Jews. 5 years ago, an important intervention. وندوزو مسيو محمد الشرقي وهو خبير دولي مغربي في تحليل السياسات الاقتصاديه وكان كان زعما كنشكروه بزاف. كان عنده اكراه ظروف خاصه قاهره ربما صحيه كيف تيحكي لنا وحاولنا نفوكسيو عليه باش يحضر معنا يعطينا اليوم لي بيرسبكتيف على ليكونومي ناسيونال على مستوى السياحه مستوى الفلاحه مستوى التجاره وهو خبير تبارك الله من احد الشموع في التحليل الاقتصادي عندنا في المغرب كنفتخروا به. الدكتور محمد الشرقي مرحبا بك. اليوم حطنا اليوم باش نعرفوا مواقع التواصل الاجتماعي ولا البوبليك اون جينيرال ولا لا سوسيتي سيفيل بريسيزامون اليوم اش يمكن هذه العلاقات المغربيه الاسرائيليه اليوم اش يمكن تكون كرافعه للتنميه الاقتصاديه ولا كيفاش يمكن لها ان تدفع بالاقتصاد الوطني من خلال الرهانات اللي كاينه
وحنا كنعرفوا الدكتور محمد الشرقي وانت اهل الاختصاص. اليوم عندنا قوانين ماليه وعندنا بزاف ديال الامور ومتغيرات اقليميه. سي محمد الشرقي تفضل واشرح لنا الله يخليك الامور اللي في هذا الباب هذا. اولا شكرا. let me thank Madame Oriti Orna for her feelings towards their mother country, Morocco. We are very proud of them. Je remercie Madame Orna et Madame Orit pour leurs affections, leurs sentiments envers leur pays. Ça montre encore une fois que le Maroc, à travers les générations, ça ne change rien. On est tous des Marocains, on reste des Marocains, même dans d'autres pays, dans des fois d'autres situations, d'autres conditions de vie, mais on reste Marocains. Ça me rappelle une chanson de Salim Halali, je ne sais pas si vous connaissez. Bien évidemment. Il dit, oui, Salim Halali dit, nous, on est une race étrange. On ne vous entend plus, monsieur. Que se passe-t-il? Je parlais de Salim Halali, vous m'entendez là? Vous m'entendez? Bravo, Britt. Et voilà. Alors, il disait, nous, on est une race étrange. Voilà, c'est une chanson que j'aimais bien. Très bien. Alors, si vous... Ça va? Ça marche le micro maintenant? Oui, ça marche bien. Ça marche bien. Ça marche bien. Alors, pour vos lectorats, si on peut dire, je me permets de leur parler en arabe. OK? Je n'entends pas. Qu'est-ce qui se passe? D'accord. Vous avez un problème de... في مشكلة؟ لا يمكن. Non, madame. اسمع اللغة ديالنا. On vous entend, docteur. Oui. Non, je n'entends pas. Qu'est-ce qui se passe? Il y a un problème. J'aimerais qu'Orna vous entende aussi. C'est bon, c'est bon. C'est bon, très bien, très bien. Alors voilà, j'aimerais parler un peu de l'histoire, ça c'est très important. Vous savez, le Maroc, c'est une nation. Le Maroc, ce n'est pas un pays. Pourquoi une nation? C'est une nation qui a été, pendant 2000 ans, il n'a jamais été envahi. C'est vrai qu'il avait des époques où il avait le déclin. Mais dans toute l'histoire du Maroc, on n'a jamais subi l'autre en tant qu'agresseur, si on peut dire. Oui. بالعربية عفاك يا أستاذ. بالعربية. Non, pourquoi? Mieux vaut. Parce que l'auditoire est marocain, Orna. Pardon. اوكي خليني نقول. المغرب هو أمة وليس دولة، يعني هو أكبر من دولة، هو أمة بتاريخ عريق وتاريخ طويل، والأمة يكون فيها السكان مختلفون في الأجناس، في الألوان، في اللغات، في الديانات. لذلك المغرب منذ أن كان فيه تعدد للديانات، وكان فيه تعدد للغات، وكان حتى تعدد للثقافات، وهذا سائد يعني معروف. هذا الشيء الأول. الشيء الثاني هو أن الدول العربية كلها خضعت للعثمانيين، يعني أو الحكم العثماني أو الخلافة العثمانية، بينما المغرب لم يخضع للخلافة العثمانية، المغرب كان مستقل. الشيء الثالث هو أنه عندما يعني قامت إيزابيلا وفرنانديز في 1492 عندما سقطت غرناطة، تم طرد المسلمين واليهود من إسبانيا، من الأندلس، فهم جاءوا إلى المغرب، جاءوا إلى تطوان وفاس وطنجة وآسفي يعني والرباط وسلا وغيرها. فبالتالي وتعايشوا مع يعني اولا مع اخوانهم اليهود، لانه وجدوا هناك يهود يتكلمون الامازيغيه، يتكلمون العربيه، يهود يعني سبقوهم بمئات السنين، وايضا جاءوا بحضارتهم، وامتزجت هذه الحضاره اليهوديه الاندلسيه مع الحضاره المغربيه، واعطت ما يسمى ابداعات في مجال العقارات او نقول البناء. الو وي اوكي. في مجال المعمار، يعني المدن المغربيه فيها يعني بصمات من الابداع
العربي، لإبداع الأمازيغي، لإبداع اليهودي، والإبداع الأندلسي. أنا شخصيا كنت زرت الجامع الأكبر في قرطبة ورأيت أسماء يهودية، يعني أسماء يهودية مكتوبة حتى بالعبري، أوكي. وكانت هناك النجمة التمانية. فسألت المرافق، قلت له كيف؟ قال لي كانت عادية جدا أن يقوم العمال اليهود ببناء المساجد، يعني لم يكن مشكل، يعني كان يعني التواصل، كما أنه كان اليهودي يقوم في مجال الخياطة مثلا، وفي مجال يعني الخدمات الأخرى مع المسلم. فبالتالي من ناحية التعايش لم يكن هناك أي مشكل قياسا إلى ما كان في الشرق الأوسط. النقطة الأولى. النقطة الثانية، وهو في نهاية القرن التاسع عشر، إذا سمحت لي، نهاية التاسع عشر، كان الوضع الستاتut des juifs marocains était mieux que le statut des juifs en France et dans d'autres pays en Europe. Pourquoi? Parce que لماذا؟ لأن السلطان المغربي حسن premier, le roi du Maroc, في ال 19e siècle, deuxième moitié du 19e siècle أو النصف الثاني من القرن التاسع عشر، وتحت طلب من صديقه روتشيلد، وكان هذا رجل أعمال في بريطانيا، طلب منه أن يعطي لليهود المغاربة حقوقا أخرى، وبالتالي ارتقى الوضع اليهودي في المغرب من أفضل حتى من أوروبا أو بعض الدول من أوروبا الشرقية، وحتى في إسبانيا يومها. الشيء الثاني أو الثالث هو أنه تم إنشاء ما يسمى المدارس العبرية أو أليانس إسرائيليت، وكان هذا بدعم من السلطات الرسمية المغربية في 1865 أذكر، في بدأت في تطوان أعتقد، ثم توسعت إلى موغادور وإلى طنجة ومدن أخرى. فبالتالي التعايش بين الجاليات اليهودية والجاليات المسلمة في المغرب لم يكن في أي مرحلة من المراحل التاريخ له مشكل. طيب اليوم كيف ينظر الناس إلى المشكل؟ الناس ينظرون إلى المشكل فقط لأن هناك نزاع في الشرق الأوسط، يعني هناك نزاع في الشرق الأوسط، هذا الذي يجعل الناس ينظرون إلى قضية إسرائيل بأنها جزء في يعني هي جزء من المشكل، ويجب أن تكون يعني جزء من الحل. طبعا الأستاذة أوريد تحدثت على one state for two peoples، يعني ما بعرف يعني كان الأمم المتحدة توافق على هذا الرأي، ولكن الرأي مطروح حتى الآن، وهو ما دام هناك شعبان ربما مختلفان، فالأفضل أن تكون هناك دولتان يعيشان في أمن وسلام وتناغم. لذلك بوجهة نظري، وأنا كنت من الناس الذين التقوا شيمون بيريز في الدار البيضاء عندما جاء في 1994، وكان هناك قمة اقتصادية عقدت في الدار البيضاء ورأسها الملك الحسن الثاني رحمه الله، وكان هناك أصدقاء ذكر رفائيل عدري، وكان رابين يعني رئيس الوفد المغربي. أعتقد أن يومها تم الحديث عن الاقتصاد، أن يكون الاقتصاد هو الطريق للسلام. واليوم أعتقد أنه يمكن العودة إلى هذه النقطة الأساسية. ما هي؟ هو أنه الناس عندما يكون لها كرامة، يكون لها شغل، يكون لها عيش، يكون لها تعليم، تكون لها صحة، يكون لها مستوى من المعيشة يجعلها تشعر بالاستقرار وتشعر بالتنمية، هذا برأيي يساعد على السلام. يعني من الصعب جدا أن نمر إلى السلام دون أن نقفز على الاقتصاد. لذلك أنا برأيي أن العلاقات المغربية الإسرائيلية من شأنها تحسين مستويات المعيشة لكل الشعوب. أنا لا أريد أن أصنف، طبعا للشعب المغربي أساسا، وللشعب الإسرائيلي، وأيضا للشعب الفلسطيني، وأيضا للإخوة في الأردن ودول الخليج تنضم إلى هذا المشروع وينضمت إليه. يعني وبالتالي أتمنى حتى من الإخوة الجزائريين أن ينضموا إلى هذا المشروع. وهناك جالية كبيرة جزائرية في إسرائيل، وأيضا هناك جالية أيضا تونسية
الروسيه. فبالتالي احياء يعني مشروع السلام برايي يجب ان ياخذ ابعاد ويعني مستويات كثيره، يعني بالتالي يعني يكون فيه الاقتصادي، ويكون فيه يعني التنموي، ويكون فيه يعني التعليمي، ويكون فيه الاعلام، ويكون فيه راس رجل الاعمال، ويكون فيه المجتمع المدني، ويكون فيه يعني الناس الفاعلين للخير، ويكون فيه يعني اهل الدين الحقيقيين الذين يدعون من اجل العيش المشترك للناس، وان كلنا نحن ابناء ابراهيم، واحنا كلنا نؤمن بالله الواحد القهار. فعلينا كلنا في هذا المستوى من طبعا الاطباء. وحتى اختم اقول فقط شيئا اذا تفضلتم، هو انه اعتقد ان العالم ما بعد كورونا سيكون عالما للتعاون والتعايش والتكامل. واعتقد هذا الشعور هو الذي سيجعل انه فرص السلام اعتقد ستكون في الشرق الاوسط اقرب مما كانت يعني قبل 50 سنه. هناك الان نضج، الجيل الصاعد اليوم سواء الجيل الاسرائيلي اخواننا ابناؤنا اليهود، او حتى اصدقائنا الاسرائيليين اللي هم ماشي من شمال افريقيا، وايضا اخواننا الفلسطينيين. اعتقد ان هناك واحد الشعور بالحاجه الى الغاء الحرب، الغاء يعني القهر، الغاء يعني الكره، الغاء. ولكن هذا في رايي مسؤوليه جماعيه، كلنا علينا أن نكون مسؤولين حتى الجيل القادم إن شاء الله يعيش في أمن واستقرار وسلام. وأنا معجب مرة أخرى إعجابا شاملا. بالنسبة للاقتصاد يمكن ما جاوبتش عليه ولا انتهى الوقت. لا لا لا، عاد نرجع لك في الكلمه الختاميه الدكتور محمد الشرقي، وكلام جميل اللي قلتي، واكيد بانه هذا عنده شيء ايجابي على الاقتصاد، ماشي على الاقتصاد الوطني ولكن اقتصاد ديال المنطقه الاقليميه والعربيه عموما. وعلى ذكر السلام كذلك، وهو السلام اللي هو طموح مشترك بين المغرب وكذلك مقترح بين جميع الشعوب، وكيف سماها السيد وزير الخارجيه تطورات الشرق الاوسط. غنمشيو عند الدكتور إيلي مويال، وهو رجل كيدير السياسه، رجل سياسي داخل اسرائيل، عمده سابق بدوله، باحدى المدن بدوله اسرائيل. اليوم غير نعرفوا معك دكتور إيلي مويال الجاليه المغربيه في اسرائيل، التموقع السياسي ديالها. كنسمعوا دي نوفيل انه كيمشي للبلديات، كاين اللي في الكنيسات، كاين اللي في الحكومه في الغوفرنمون، كاين هنا. اليوم المجتمع المغربي السياسي داخل اسرائيل كيف يمكن اليوم انه يلعب دور كبير في تعزيز هذه العلاقات بين البلدين؟ دكتور إيلي. Je pense qu'Élie nous a quittés. Oh. Je pense. دونك نرجعوا للدكتور محمد الشرقي باش ندوزوا للنقاط الختاميه ونختموا معاه. هو الاول الدكتور محمد الشرقي. اليوم مستوى السياحه، سميتو السياحه والفلاحه والتجاره والاموال ونقل الاموال والقطاع المالي بصفه عامه، اليوم كيف كتشوف المستقبل ديالو في المغرب على ضوء هذه العلاقات الثنائيه بين المغرب ودوله اسرائيل؟ واعتقد انه يعني الجانب الاقتصادي غادي يكون جزء كبير من التواصل، والمكتب ديال مكتب الاتصال المغربي في تل ابيب او مكتب الاتصال الاسرائيلي في الرباط سيقوم يعني بعمل الاقتصادي هذا المتوقع. طبعا تنتوقعوا مجيء يعني العشرات الالاف ديال الاخوه اليهود الاسرائيليين لزياره بلدهم المغرب، وايضا حتى يعني اليهود اللي ماشي من اصل مغربي اتوقع ان يزورون المغرب. وبالتالي يعني السياحه ستكون يعني احد المستفيدين، ان لم نقل اول المستفيدين من العلاقات المغربيه الاسرائيليه. وطبعا هذا بعد ان شاء الله انه نتجاوزوا كوفيد ونتجاوزوا يعني الوباء، لان شرط الوباء هو انه الطائرات باش تتحرك يعني شروط. فبالتالي نحن نامل انه كما قلنا السياحه، والسياحه في اطار صله الرحم، لانه وانا متبع بزاف ديال القنوات الاسرائيليه وسائل الاعلام، يعني فعلا هناك يعني رغبه بالمجيء الى المغرب والتعرف على المغرب
حقيقه ملي غادي يجوا المغرب غادي يتفاجئوا ان المغرب بلد سلام، وان الشعب المغربي شعب يعني يحب السلام، وشعب يعني يحب ان يكون هناك الامل باش يكون هناك يعني صراع. فبالتالي يعني احنا المغاربه عندنا كثير ما نقدموا كثقافه وحضاره. هذا الجانب الاول. الجانب الثاني طبعا هناك التعاون اللي غادي يكون وكاين الاصل يعني هو التعاون في المجال الفلاحي. كاين طبعا تعاون في المجال الفلاحي. يمكن الحديث ايضا على التعاون في المجال المالي، والبنوك المغربيه والبنوك الاسرائيليه ماشي اول مره يعني تيتعاملوا، لانه كان هناك تعامل في اعتقد في التسعينات، الوسط ديال التسعينات كان تعاون ديال مجموعه من البنوك المغربيه مع البنوك الاسرائيليه، خاصه انه اليهود المغاربه غادي يجيو لبلادهم، وكاين اللي غيبغي يستثمر، كاين اللي يبغي يشري الدار، كاين اللي يبغي يدير مشاريع، وبالتالي يعني هذه مسائل عاديه جدا في الاقتصاديات. طبعا يمكن نتحدثوا على مجالات اخرى يعني البحث العلمي، البحث الطبي، مجالات اخرى غادي تفتح. احنا ما يمكنناش اليوم نحددوا شنو المجالات فقط اللي غتكون هي. نعم الدكتور شرقي، اليوم واش يمكننا نعتبروا السوق الاسرائيليه اليوم تقدر تكون كمنشط او مورد للسوق المغربيه؟ ونقدر نقول لك كل ما يتعلق بالجانب اللي عنده علاقه بالملابس، الملابس المغربيه غادي تكون مطلوبه في اسرائيل. الغذاء المغربي، الزيت، البلديه، وداك يعني الكسكسو والاشياء اللي هي احنا يعني الحضاره المغربيه. يعني بين قوسين الاكل المغربي باش نكون واقعيين، الاكل المغربي راه فيه 3 على الاقل او 4 ديال الحضارات. يعني فيه المكون يعني اليهودي حاضر، فيه المكون الاندلسي، في المكون الامازيغي، في المكون العربي، فيه المكون الصحراوي، وفيه المكون الاوروبي. فبالتالي عندك كل هذا تجعل انه الماكله المغرب مطلوبه في العالم، وبالتالي يعني الاخوه الاسرائيليين اكيد يعني غادي يطلبوا الغذاء المغربي. انا طبعا ما تنقولش انه السوق الاسرائيليه غادي تكون يعني هي البديل للسوق الاوروبيه او الاسواق الاخرى الكبيره بحجم عدد السكان، ولكن كرمزيتها انا تنحضر هنا على الرمزيه. الرمزيه هو انه العلاقات المغربيه الاسرائيليه والتواصل والمجيء ديال الاسرائيليين لبلادهم، وربما السفر ديال المغاربه ما يمشيوا للقدس، هذا غادي تساعد فيما يسمى خلق واحد الشرق الاوسط جديد، الشرق الاوسط للسلام، الشرق الاوسط للتعايش. حنا بغينا ان اسرائيل تعتبر نفسها جزء من الشرق الاوسط. انا هذا السؤال كنت سالت عليه الراحل شيمون بيريز: you consider yourself as a country from Middle East؟ يعني سؤال كان صعب. يعني حقيقه جغرافيا اسرائيل هي من الشرق الاوسط، ولكن ما كاينش تواصل، حتى الكره ما تيلعبوهاش مع الجيران ديالهم. يعني تحس بالتالي يعني انه كاين مشكل. ثانيا الاستاذه اللي تكلمت قبيله اعتقد اورنا ولا اوريت اللي قالت على انه يعني التواصل الحقيقي هو مع المغرب، لان المغرب يعني نقدر نقولوا هي كاين تواصل مع الشعب. يعني الشعب الاسرائيلي مع الشعب المغربي يتواصلون رغم اختلاف الاراء. حنا تنقولوا ان الاراء مختلفه على واحد المجموعه ديال القضايا، ومنها قضايا ديال الشرق الاوسط، القضيه الفلسطينيه. هذا ماشي هو المشكل الكبير، ولكن المشكل اللي مهم هو انه نبداو الخطوات التواصل، لان ما يمكنش انت تصنع السلام الا ما عملتيش التواصل، الا ما تواصلتيش مع الاخر وقنعتيه وقنعك وسمعتي ليه وسمعك واطمئن لك واطمئن لي. هذه هي الطريق ديال صنع السلام. اما كل واحد يبقى في موقفه يعبر عن رايه ومتشبت به ويقول خصنا ناخذ ذاك الراي اللي انا كنت قلته ولا كان قالوا جدي هذه 61 سنه، هذا ليس معقول. والشيء اللي انا تنقول هو ان المغرب دائما كما ساهم في السلام بين المصريين والاسرائيليين في 1978، نذكروها في الاتفاق الاول ديال كامب ديفيد اعتقد، وكان جاء الرئيس المصري انور السادات مباشره وشكر المغرب، وايضا اتفاق اوسلو في 93 في واشنطن، ومباشره عندما جاء رابين وشكر المغرب، كما جاء ياسر عرفات وشكر المغرب. وكان ممكن ان يبقى يعني المغرب يلعب هذه الادوار ديال السلام الاولى انه ظروف اخرى ديال الشرق الاوسط. نتمنى على ان اليوم يكون كل واحد يخدع الدرس واستوعب الفترات السابقه، ونستعدوا لمرحله جديده شعارها السلام، شعارها التعاون، شعارها نحن كلنا ابناء ابراهيم، نحن كلنا يعني ننتمي الى حضاره واحده،
كل واحد يشارك فيها. لا يمكن أن نقول أنا وحيد والآخر نلغيه، إلغاء الآخر من الأخطاء. لا نلغي أي أحد، كلنا لنا حقوق. الفلسطينيين لهم حقوق ولكن الإسرائيليون لهم حقوق، والإسرائيليون من حقهم في الأمن كما للفلسطينيين حقهم في الحياة. فبالتالي يعني هذه الحقوق عندما يعني نحطوها على طاولة التواصل والمفاوضات ويكون هناك عقلاء، أعتقد أنه سنصل إلى السلام، والسلام إن شاء الله غادي يكون في هذه الأرض المباركة في المغرب. وشكرا لكم والسلام عليكم. أمين أمين. شكرا جزيلا دكتور، شكرا جزيلا آمين. دكتور محمد الشرقي. آمين. وهذا شرف كبير لنا انك تتمر معنا عبر مواقع التواصل الاجتماعي مع المجتمع المدني، وحنا من الناس اللي كنحبوك بزاف وكنتابعوك وكنستافدوا منك بزاف. فين ما كان اشك فوا تيكون الدكتور محمد الشرقي في شي قناه عربيه او لا مغربيه والا انا كانت القناه دايرين الفريكونس باش نستافدوا. ميرسي بوكو Monsieur Mohamed Sharqi, Madame Orna Bazis, s'il vous plaît, l'échange culturel Oui. dont vous avez déjà signalé, comment pourrait-il élaborer des nouvelles structures de paix entre au Moyen-Orient à propos des relations maroco-israéliennes? Comment peut-on profiter de l'échange culturel entre les Marocains pour adresser beaucoup de messages à la paix mondiale et surtout au Moyen-Orient? Mon ami, écoutez, à mon avis, à mon humble avis, n'est-ce pas, et selon toute logique possible, les contacts humains, les échanges humains, ce n'est que ça qui va mener quelque chose. Tout d'abord, je sais que le roi du Maroc, Mohamed VI, que Dieu l'assiste et le bénisse et le protège, et Iberko, Bémet, je le dis de tout mon cœur, je sais qu'il a décidé que l'enseignement du judaïsme marocain sera une partie composante du manuel d'études d'un Marocain. Formidable ça, c'est une chose extraordinaire pour que la très jeune génération qui n'a pas connu ce que moi j'ai connu, ce que mes parents surtout ont vécu et mes grands-parents, d'accord, mais que les tout jeunes puissent connaître notre historique, notre façon, notre manière de vivre, notre amour mutuel, etc., notre très bonne entente. Aujourd'hui, vu qu'il n'y a pas beaucoup de juifs au Maroc, comment peuvent-ils savoir? Ils le sauront en étudiant l'histoire du Maroc. De même, en Israël, il y a déjà un grand effort dans cette voie. Et de toute manière, les Israéliens, ils savent très bien que le Maroc est un pays non seulement beau par sa géographie, par ses bâtiments, par ses lieux, par ses sites, mais surtout par son peuple. Et vraiment, c'est reconnu, c'est connu et reconnu en Israël que le peuple marocain est un peuple accueillant d'une immense gentillesse et générosité. Vous savez, quand je rentre chez nous en Israël, après avoir visité le pays pendant 15 jours au Maroc, et je tiens à réunir mes groupes et je leur demande 2 semaines après, 3 semaines, qu'est-ce qui vous reste en tête? Alors, toujours dans tous les groupes, on me dit le verre de thé qu'on a pris dans tel magasin, la mofleta qu'on nous a offert dans tel site, berbère, à la maison berbère ou n'importe. Vous voyez, c'est cette hospitalité-là qui les touche et qui les marque à vie. Vous comprenez? Alors, à mon avis, il faut ne pas tarder. C'est dommage qu'il ne soit pas là. Parce que moi, déjà en mars, lorsque je suis rentrée du Maroc après le lancement de mon livre en français sur Agadir, je n'avais qu'un objectif, c'est d'organiser un colloque international. Alors, à l'époque, je vous parle de mars, presque un an, j'ai tenu à tout prix à organiser avec Monsieur Moyal, avec Elie Moyal, qui est à la tête du comité séfarade à Jérusalem, d'organiser un colloque
avec des imams marocains et des rabbins en Israël, que les rabbins invitent des imams de telle manière qu'on puisse discuter, qu'il y ait un échange religieux. Je suis certaine, nous sommes tous plus ou moins religieux, n'est-ce pas? Je pense que les Marocains sont croyants. Ils croient tellement fort en leur roi et ils aiment leur roi. Donc, automatiquement, j'imagine qu'ils ont dans leur cœur beaucoup de foi vers Dieu. Alors, chacun de nous a son niveau religieux, mais je suis certaine que la religion a le rôle actif aujourd'hui, plus que jamais, d'intervenir et de créer un climat de paix et d'entente. Alors, d'abord, commençons par quelque chose de commun. Bon, maintenant, on vit l'histoire, on comprend qu'il y a maintenant des relations économiques, politiques, culturelles qui s'offrent à nous, et nous allons sauter sur cette occasion pour faire un échange de groupes de jeunes qui partent au Maroc, recevoir les Marocains chez nous, de groupes d'ingénieurs, qu'il y ait de groupes d'enseignants, de groupes de techniciens, que nous apprenions les uns des autres. Je suis certaine que forces conjuguées, n'est-ce pas, que toutes ces forces conjuguées n'aboutiront qu'au succès extraordinaire. Vous allez voir, nous allons être l'exemple pour l'humanité. Inch'Allah. Dieu va nous aider. Dieu va nous aider. Inch'Allah. Bravo, bravo. Bravo. Et vous savez bien, déjà en Israël, on parle beaucoup de ça, j'ai moi-même des amis qui sont dans les high-tech et tout ça, qui travaillent déjà au Maroc. J'ai su dernièrement qu'il y a un millier de conseillers israéliens qui travaillent au Maroc. Ça fait déjà 10 ans qu'ils y sont. Alors, au niveau de l'agriculture, de l'irrigation de l'eau, de la dessalation de l'eau, c'est les mêmes problèmes que nous avons ici, nous. OK? Et hamdoullah, vraiment, les Israéliens, ils sont forts. Ils ont beaucoup de défauts, hein, ne croyez pas. Mais dans le high-tech, ils se démarquent, il n'y a pas à dire. Ils se démarquent. Tout à l'heure, Orit a dit, nous avons 1 million de Marocains en Israël. Et je peux vous dire, 1 million de Juifs marocains et 2 millions d'avis. Ils sont jamais d'accord sur rien. Alors, de toute manière, OK, il faut les prendre comme ils sont. Mais vous savez, c'est au niveau du high-tech, au niveau du développement de l'agriculture, au niveau social. Il y a tellement à faire, mais la société civile, je ne vis que pour ça et que par ça. En 2017, janvier 2017, j'ai conçu et organisé et dirigé, etc., un colloque qui s'appelle Matrouz, Mtros, qui avait c'est-à-dire l'idée, Mtros, c'est la broderie, n'est-ce pas, la broderie interculturelle entre la musique marocaine et la musique andalouse juive, le piyut religieux, entre les littératures différentes, n'est-ce pas? Et ça a été quelque chose d'extraordinaire. 10 Marocains du monde entier. Nous avons eu un docteur qui enseigne aux États-Unis, qui enseigne à Baltimore les littératures juives aux Américains. C'est un musulman marocain qui parle des littératures juives aux Américains, aux étudiants américains à Baltimore. Ce monsieur est de Essaouira, etc., etc. Malheureusement, c'est toujours les finances qui nous arrêtent. Je voulais tellement chaque année refaire d'autres congrès, etc. Mais à mon avis, ce soir, vous allez voir. J'ai organisé
le 10 décembre, c'était un jeudi soir, ça a correspondu à l'allumage de la première bougie de Hanouka. Hanouka, c'est la fête des lumières chez nous. La première lumière. Écoutez, je vous assure, je partage ça avec vous. J'ai allumé ma bougie et de l'autre oreille, j'entendais les nouvelles à la télévision qui annonçaient la normalisation des rapports. Mais je ne savais pas. Vous n'avez pas idée. Je n'ai pas pu dormir ce soir-là. D'abord, j'ai eu des coups de fil de partout, aussi bien de mes amis israéliens qui savent combien le Maroc est cher pour moi et de mes amis marocains. Et le dimanche soir, j'ai organisé un Zoom. Alors, nous étions des Français, des Canadiens, des Américains, des Marocains, des Israéliens à fêter. J'étais aussi avec un caftan. Je ne sais pas si vous remarquez, mais je me suis mis ce soir en caftan. Et vous voyez les deux beaux drapeaux que j'ai organisés, entre autres. Et vraiment, il faut marquer le coup. Il faut marquer et il faut appuyer. J'avais aussi un verre de vin en main. Bon. Et vraiment pour boire, vraiment pour la réussite et la santé de tous. Alors donc, ce qu'il faut faire. Mais non, simplement, je vous dis, après ce Zoom, j'ai eu des mails, vraiment, des gens qui se présentaient. Monsieur Bouchaïb de Montréal qui me disait, Madame, je vous ai vu, je vous ai entendu sur Internet, c'est merveilleux. Je suis moi-même marocain. Ces 10 dernières années, je vis à Montréal, je suis retraité. Un autre de la Floride, etc., etc. Donc, ce qu'il faut, c'est vraiment organiser des soirées pareilles, faire parler sur et faire des comités de travail et commencer vraiment relever les manches et commencer à travailler et à organiser des rencontres autour d'un thème, autour d'une littérature, autour d'une musique, autour d'un art. Et tout cela, la culture va nous réunir. Merci beaucoup, Madame Orna Bouziz. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et Inch'Allah, on vous promet qu'on aura eu, Inch'Allah, un planning de travail avec tout le monde. Je suis parfaite. Prenez-moi en compte. Avec tout le monde. En cherchant toujours les proches, les démarches de rapprocher et de faire beaucoup de choses. Khoya Rachid Manasfi, اليوم la reprise des relations maroco-israéliennes وانت مختص في علم الاجرام. اكيد عندما نتحدث عن السلام نتحدث كذلك عن الامن، فهما وجهان لعمله واحده. اليوم لا سيكوريتي، اليوم اشنو هما لي بيرسبكتيف سيكوريتير اللي يمكن لها تقدر تبان اليوم على ضوء العلاقات المغربيه الاسرائيليه. تفضل قبل ما نختموا معك. اوكي، مرحبا. تنهضروا على التسامح، تنقول ندوزوا للامن ونرجع لك للتسامح. ان كنشتغل في هذاك الميدان حتى هو ديال التسامح، هو تغيير الفكر ديال الانسان من نيجاتيف للبوزيتيف. يعني خصنا نبداو نتعايشوا ونتسامحوا مع بعضياتنا. بخلاصه لا نقول لك على المجال الامني، كنشوف بان المغرب واسرائيل غيستافدوا بجوج من بعضياتهم. المغرب متقدم في واحد النقاط او واحد المجالات، واسرائيل حتى هي معروفه متقدمه في واحد المجالات. يعني لا خلطنا هنا وهنا تنقولوا اسرائيل والمغرب الخبرات اللي كاينه، دونك غادي نقدروا نديروا بزاف ديال الحوايج في المجال الامني. الديتاي ما تيمكنش ندخلوا فيه، اللي تنقولوا للسريه ما غندخلوش في الديتاي، ولكن المغرب غادي يستافد بزاف منها. غادي نهضر لك شويه على التسامح، حيت كي قلت لك حتى هو تنخدم فيه بزاف. نرجع لمدام اغنا. Donc ça fait, comment dire, ça fait chaud au cœur quand on vous entend parler comme ça du Maroc. Sachez très bien que le Maroc, c'est votre pays. Vous êtes Mais toujours, bien évidemment, je le sais, je le toujours sens. la bienvenue au tout le monde sans exception, on va dire, et sont toujours les bienvenus au Maroc. C'est le Maroc de tout le monde, de la tolérance.
والتسامح كي قلت لك غنرجعوا للعربيه ديالنا، التسامح حاضر في جميع الديانات وخاصه في الاسلام، ولكن الواقع شيء اخر. بدون التسامح، كتسمعني نبيل ياك؟ وي جو فوز اونتون خويا. بدون التسامح، تعايش، تفاهم، تنقولوا لا مستقبل للبشريه، ما كاينش. غنبقاو عايشين في واحد الحرب، وشد مني نشد منك حتى يرث الله والارض وما فيها. بدلا ما تنظر الناس وكانهم تنقولوا يهاجمونك، انظر اليهم كخائفين يلتمسون منك العون والحب، فكن انسانا باحترامك ومساعدتك لهم. الانسان الواعي، وما كنقولش هنايا المثقف او الدبلومات، بل الانسان الواعي هو اللي كيتعايش مع الجميع تنقولوا، وخاصة جميع الديانات. هو الإنسان اللي كيحب لأخيه ما يحب لنفسه. ومن هنا كتجي أهمية العمل على غرس قيمة التعايش في مناهج التعليم ووسائل الإعلام والأسرة وأماكن اللعب والعبادة. فالقيم الاجتماعية والثقافية تلعب دورا كبيرا في تحقيق التعايش بين الشعوب. وقبل أن نصل إلى شعوب تتعايش مع بعضها البعض بكل احترام وتسامح، وجب علينا إنشاء ثورات فكرية في كل بقاع العالم. وشكرا. شكرا اخي رشيد على هذه الكلمه الختاميه. مسيو كادوش باقي معنا باش نشدو. مسيو كادوش tu m'entends؟ مسيو كادوش، جاكي. وي سيدي. وي جاكي، اليوم بغينا نختموا معاك. اليوم لو رول ديال لا سوسيتي سيفيل سواء اسرائيل سواء ماروك، وانت كاحد الناس اللي كيعملوا في هذا الاطار وصافي ديزاني هادي، اليوم كيفاش تشوف الدور اللي يمكن تلعبوا الدبلوماسيه الجمعويه، لا دبلوماسي اسوسياتيف اليوم، كيفاش يمكن لها تلعب اليوم باش تعزز وتمشي بهذه العلاقه الثنائيه، تمشي بها كذلك جوسكو بون الى ابعد حدود؟ لا سوسيتي سيفيل جالتنا المهمه هنا. انا عايش في المغرب كيف عرفتم بطبيعه الحال، ومشترك مع المجتمع المدني. اي حاجه اللي تنديروها عندنا في مراكش تنديروها بشركه مع المجتمع المدني. اي حاجه من طبيعه الحال. هاد لي زاكسيون اللي تنديروا مع الاخوان ديالنا في المغرب على اي مناسبه ديال لا دينيه ولا بحال مثلا رمضان، تنقادوا واحد الفطور، شي 3 العشيات ديال الفطور عندنا في الجامع، وتيجيو الاخوت كلهم وتنجلسوا تنفرقوا بيناتنا الفطور ديال رمضان. مثلا عيد العرش وكذلك، اللي هو ديما تنديروه بشركه مع المجتمع المدني. وهذه المساله هاد الناس هاد المغاربه اللي تيجيو يزورونا طول العام، الى توصلوا لمراكش تيشوفونا كيفاش نتمشاو، وهم بروسهم تيقول عندهم تيجيهم واحد الغيره كيفاش واش هاد المحبه كاع يا سيدي، وتعجبهم الحال وتيجيو كلهم بجري ويحتفلوا معنا. انما هاد المثال ديال هاد الشركه اللي كاينه، هاد الشركات اللي كاينه بين الطائفه اليهوديه، احنا ماشي جاليه، احنا طائفه يهوديه اللي مصوبين حاليا في المغرب. هاد المحبه وهذا التعايش المعقول اللي كاين اليوم، هاد المساله هذه تيشوفوها الناس، الناس اللي تيجوا من اسرائيل، وكما قالت مدام اورنا بازيز هذاك الشيء عادي تيشوفوا. ولكن اليوم 2021
تيشوف باش غاديين في هذيك الطريقه تماما غاديين فيها. انما هذا اليوم باش نعاود اللي قلت لكم ديك الساعات، اسمح لي، هو الاخوان المغاربه اليوم في اسرائيل موجودين باش يحتفلوا كلهم باش لهذه المناسبه السعيده. انا دونك اللي بغيت نزعم ان شاء الله على قريب وقت ان شاء الله هو اتصال بين المجتمع المدني ديالنا المغربيين يعني مع المجتمع المدني لا سوسيتي سيفيل في اسرائيل. انما واحد لي شونج كما قالت مدام اورنا كولتوريل، هذا واحد لي شونج بين لا بارتي سيفيل دي دو كوتي، وهذا بغيت يكون واحد الفائده مهمه بزاف بزاف ان شاء الله. وحنا عندنا خبره ومع خوتنا احبابنا المغاربه اللي بغاو يجيو معنا ومشيو لاسرائيل جميع، ونبين لهم شنو هو الخبره اللي عندنا حنا في الخدمه ديالتنا. الحمد لله. هذه دابا نعطي لكم واحد المثال صغير، لان هو تقريبا هذه واحد 3 سنين لان هما دروك اسرائيل تيتعرض، كاين واحد لا سوسيتي سيفيل تيتعرض ماشي تيتعرض الانفيت واحد شي ناس من المغرب دو لا سوسيتي سيفيل باش يتعلموا مسائل هنا في اسرائيل. انما تيجيو عندهم لاسرائيل وتيبركوا معهم فوق شهر من ايام، كل شيء مخلص، لا الطياره لا كل شيء. انما ان شاء الله هذا الشيء اللي بغينا نحسوا فيه ان شاء الله هو هاد لي شونج اللي بين المجتمع المدني في المغرب ولا سوسيتي سيفيل في اسرائيل ان شاء الله، ولكم علينا بخير ولا ننسوا سيدنا ويطول عمره. اذا شكرا جزيلا جاكي كادوش، وهو رئيس الطائفه اليهوديه بجهه مراكش. اسفي على الحضور ديالو. مدام اورنا بازيز كذلك كنشكروها كذلك على تلبيه الدعوه. الدكتور رشيد المناصفي وهو اخصائي في علم النفس وعلم الاجرام كان معنا من ستوكهولم، كذلك كنشكره على الدعوه. والدكتور محمد الشرقي الخبير الدولي في تحليل السياسات الاقتصاديه كنشكره كذلك على تلبيه الدعوه. وكما اعدكم متتبعينا ومشاهدي الحوار الجهوي الذي اطلقته الجمعيه المغربيه 13 مارس لليقظه والمناعه الوطنيه، اننا برهن اشاره وضع برنامج متكامل، برنامج اللي غادي يمشي في تعزيز العلاقات الاستراتيجيه للدوله المغربيه في هكذا قضايا اقليميه وقضايا دوليه وقضايا عربيه، وتحديدا القضايا ديال الشرق الاوسط من خلال الفلسفه الملكيه وما تقتضي كذلك الاعراف ديال الدوله ديالنا اللي قال عليها السي محمد الشرقي بانها امه وليست دوله. وبالتالي فالرهان اليوم مطروح علينا كاملين كمغاربه مسلمين وكمغاربه يهود، سواء كانوا في داخل اسرائيل او خارج اسرائيل. نريد ان ننجح ثقافه جديده كما قال الاخوان، عالم ما بعد الجائحه الوبائيه، عالم سوف يلغي الحدود الجغرافيه وسوف يلغي المذهبيه والطائفيه، وبل عالم يؤسس لقيمه الفرد وكونيه الفرد من خلال مجموعه من القيم المتعارف عليها. كان معكم الاستاذ نبيل محمد أجناو، رئيس الجمعيه المغربيه 13 مارس لليقظه والمناعه الوطنيه. وسنضرب لكم موعدا للصوت والصوره الاخيس بالبلاج. والشكر الخالص للدكتور رشيد المناصفي على تضحيته معنا في انجاح هذه الحلقه اليوم. واكيد انه من السويد يساند المجتمع المدني، ولا يمكن ان نفوت الفرصه ونشكر جاكي كادوش والذي نقول ان توحشناه وغبر علينا وكنتسناو يرجع لنا ان شاء الله. وكنشكروا الجميع ان شاء الله لكم، والى اللقاء. شكرا. باي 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 خويا رشيد، مع السلامه. يحكم.